السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى هاد الفيديو نلقاكم في احسن احوال. معكم عالم سهام. اليوم جبت لكم فيديو جديد على القناه. غادي نحضر معكم هنا التعليكات اللي طلبتوها مني. كيطلبوني بزاف البنات على التعليكات، شاركي معنا التعليكات. انا غنحط لكم هاد الفيديو، ولكن حاجة وحده كنطلب منكم هي تبارطاجيو الفيديو وديروا لي like باش نحضر معكم تعليكات وحدين اخرين. عندي بزاف ديال التعليكات، المهم بالوحدة. هاد التعليكه اللي كتعجبني فيها هي كتبقى محافظة على اللون، اي لون خدمتيه يعني تبقى كتعطيكم اللون يعني زوين صراحة. اي تعليكه درتيها كتعطي المذاق واللون. كاينين شي تعليكات ما كيجيش فيهم اللوان. المهم ما عليناش، هنا غادي نحضر معكم جميع التعليكات اللي كنعرف. ولكن البنات هنايا ما عليكم الا تبارطاجيو الفيديو، ديروا لي like وشي commentaire زوين، وانا معاكم حتى يشوف الله شنو دار. نتمنى ربي يعطينا غير الصحة والسلامة والتيسير والخاطر، وبزاف ديال الحوايج هما اللي كيخليو بنادم كيستمر في بزاف ديال الحوايج. هذا الشيء اللي كاين هنا. كيف كتشوفوا عندي هنايا 5 ديال التعليكات. صراحة المذاق يعني مع هاد الطريقة اللي غنحضرها معكم والشكل والمذاق. هنا اكثرية ديال الناس كياخذوا من عندي هذا الصابلي ديال الجملة، وكيقولوا لي حنا بغينا هادوك التعليكات ولا باش كتخدمي يعطيو اللون، يعطوني هنايا يعني اللون والمذاق. اما البنات ديال العسل ما كتعطيش اللون، كتعطي جوج الوينات فقط. اما بحال هكا فاش تخدمي هاد الكاسيس ولا هاد شوينغوم ولا ما كتجيش، كتجي غير بالنكهه ديال هذا ديال سميتها ديال القهوة والنوكه شكلاط كحل، وكتجي هذا النكهة ديال اما سميتها اللي مشات ليا بسكوي او ناطا. هادو هما بجوج هما اللي باش غادي تجيكم التعليكه ديال العسل، هي باش كنحضرها. اما الا درت فيها اللوان بحال هكا ما كتجيش عاطيه شي لون، كيجي اللوان ما كتعطيش. المهم مازال غنحضر معكم ديال nappage بوحدها، ونحضر معكم ديال كاينين بزاف. هنا غادي نعطيكم واحد الفيديو اللي هو البنات الصراحة باش تعرفوا. هنا كل حاجة غندير منها 400 غرام. نتوما انا درت 400 غرام على حساب الخدمة باش كنخدم. هادشي راه القياس باش وريتكم يعني، وهاد كما كتعطيكم تبارك الله. نتوما ديروا اللي بغيتو ديروا 200، بغيتو ديروها غير 100، بغيتو ديروها 50 غرام، بغيتو تجربوا ديروا اللي بغيتو. المهم انا على حساب الخدمة. هنا راه درت confiture زكية، ودرت هنايا فيها 400 غرام، ودرت 400 سنيده، غندير 400 غليكوز و400 nappage. هنا كيف كتشوفوا يعني متساويين. بغيتو ديروا 100 غرام غليكوز، 100 غرام nappage، 100 غرام سنيده، 100 غرام confiture. هنا خدمت بال confiture ديال زكية. هنايا confiture خصو يكون سائل وما يكونش فيه دوك الطريفات. المهم اي confiture، كاين واحد ال confiture كنت كنخدم به تا هو زوين فيه المذاق الصراحة كيجي زوين. هنايا مهم متساويين بحال قد ال confiture قد nappage قد كليكوز. صافي هنا راه تشعلت البوطه كيف كتشوفوا، غادي نبدا نطبخ فيه. وهنايا العافية تكون غاده يعني تكون البنات العافية تكون هنايا في الاول مجهده واحد شوية. صافي من بعد البنات عاد باش غادي ديروا عفوا عاد باش تزيدوا شوية، تنقصوا شوية من البوط. علاش؟ حيت كيدير لكم هنا الكشكوشه وغادي يفيض ليكم. هنا راه حطيت الكمية ديال الشوكولاط. المهم البنات الكمية كتبقى على حساب يعني هنايا شحال، على حساب البنات اللي غيعقد لكم هاد التعليكه ديالكم. واش فهمتوا؟ دابا هنا راه غندير واحد 30 شوكولاتة، غندير واحد القياس وغادي نخليها تبات حتى الصباح. تكون باش تشوفوها واش عاقده. غتحبسوا من الشكلاط وغتسخنوها وديروا النكهات. شفتوها هنايا يعني باقا شوية سايحه، غادي تزيدوا الكمية ديال الشكلاط. الكمية ديال الشكلاط هي اللي كتحكموا فيها باش كتعقد ليكم هاد التعليكه. المهم هادشي اللي خصني نشرحو لكم. الا جاتكم حتى درتو فيها يعني النكهات وحطيتوها وكلشي وهذا وشتوها مازال باقا، ممكن تسخنوها مزيان ديك التعليكه وتشدوا فيها شي طريفات ديال الشكلاط. المهم باش تعرفوا، حيت دابا ما كتبعوش الفيديو من الاول حتى الاخر، غير كتشوفوا دوك اللقطات وتدوزوا وتبقاو تكتبوا في commentaire وتسولوا. تبعوا الفيديو من الاول حتى راه كلشي كنشرحو. انا هاد الفيديو كندير لكم طويل، علاش؟ باش نشرح لكم كاع المشاكل اللي غتلقاو. حاولوا تحركوا، تبقاو تحركوا من تحت، نقصوا دابا العافية، شوف كيفاش كتطبخ. المهم ما طبختوهاش مزيان راه غترجع لكم سكر، هادشي كله رجع بحال العسل غادي يرجع لكم سكر. هانتوما نقصوا دابا ملي كتشوفوها كتبدا تكشكش، حاولوا تنقصوا وتخليوها تطبخ. انايا ما بغيتش واخا كنقطع لكم الفيديو يعني مرحلة مرحلة، ما بغيتش نقصر لكم الفيديو تشوفوا غير المراحل باش ما تعرفوش. هانتوما راني كنحرك، كنبقى نحرك حتى هنا باش اول حاجة ملي تكونوا تبغيو تخدموها غتعبروا ال confiture هو لتحت باش ما تحرقش ليكم. عاد تكبوا nappage glucose، عاد تكبوا السنيده. وانا هنايا راه خدمت بسنيده غليظة الصراحة، عندي سنيده رقيقه يعني كلشي بقى ليا لتحت. وهنايا والله البنات تيقوا ولا ما تيقوش، حابسه الخدمة وخدمت معكم التعليكات، حيت كان جاني طلب كثير عليها وبغاوها بزاف ديال البنات اللي كيخدموا اللي المهم بنادم كيبغي يستافد. الله يسهل عليكم كاملين يا ربي. والله الا عرفتي جمعت كلشي داكشي وحاولت انني طلعت حتى الفوق وعاودت صوبتها لكم. يعني الصراحة بغيتو شي حاجة على راسي وعينيا، المهم يكون عندي الوقت. صافي هنايا راه كنحاول انني كتبقى بحال هكا كيف كتشوفوا كتبقى دابا هنايا كنحركوا، ضروري تحركوا وتتحسوا بالسنيده ديالكم طابت هنايا. صافي هنايا من بعد ما هنايا راه هذا هو الطريقة ديالها يعني، وكتحاول انها كتبدا تتعقد. هنايا راه غادي ندير الشكلاط، يعني المجموع ديال كامل شي 30 شكلاطه، يعني 30. انا ما درتش 30 البنات، يعني فقت خليتها بات حتى الصباح عاد باش هنا شفتها باقا شوية، يعني ماشي شي عقوديه اللي كتعرفوا. حاولت انني هو شوف غتحكموا في الشكلاط، راه كنقولوا وكنعاود، الشكلاط هو اللي كيخلي انها تدير غتعقد. صافي هو اللي عقدها، غتحاولوا انهم تطبخوه مزيان هذوك العناصر مع بعضياتهم. الشكلاط هو اللي غادي يعقدها ليكم. راه حيت كاينين دابا الواحد الا ما كانش كيرسق ال confiture، يعني بحال دابا هادو كيخدموا بها الناس ديال الجملة. هنا راه كيف كتشوفوا، يعني هنا راه حطيتها في البوطه، شفتها هنايا ما عقدتش مزيان. هنا راه على ودكم البنات، شفتها ما عقدتش مزيان، حاولت انني نزيد فيها هنايا، كملت 30 قطعه. صافي غادي نبقى نحرك شوية وتطلع فيها الغليه، غادي نطفي عليها هنا وغادي نكبها هنا في الزليفات. عندي 5 النكهات، راه ممكن ديروا 6 7 8 10، المهم على حسب النكهة وشنو كتبغيو نتوما، على حسب النكهات وتبغيو تخدموا بها. صراحة انا كنفضل النكهات، ولكن راه غادي نبقى نخدم معكم النكهة ديال الخوخ، كاينه حتى هي كتجي زوينة، حيت كل واحد والبنات كل واحد وشنو النكهات اللي كيعجبوه. انا اللي كعجبتنيش النكهة راه كنخدم بها، ولكن على حسب ال client. كاين ال client كيبغي يعني الخوخ، كاين اللي كيبغي هاد الفومبواز، كاين اللي كيبغي غير ال confiture. المهم هنايا كيف كتشوفوا حاولت انني بحال كنكب في الحسوه، كنكب هنا في الزليفات. غادي باش ما نربح الوقت غادي نبدا نكب ليكم هنايا، يعني كل زليفه واحد شوية فيها. صافي هنايا كيف كتشوفوا غادي نقسم هنا النكهات، كل زليفه غندير فيها النكهة. تصوروا هنا بديت حيت النكهات كيتشابهوا كلشي ولا جايني كحل. دابا انا راني كبيت نكهات في هاد الجوج وحركتهم باش نشوف باش ما يتغلطوش ليا، نكبهم نفسهم في زليفات وحدين اخرين. هنا راه درت ال cassis ودرت شوينغوم. هنا هادي شوينغوم، شوفوا كتجي زرقاء صراحة، كتجي مذاق ديال المسكه، كتجي زوينة. هنا هذا هو المذاق ديال cassis، كتجي حمراء. هنا راه درت القهوة ودرت ال nougat، هادو هما كيعجبوني الصراحة زوينين. هنا زدت واحد شوية على حسب اللون صافي. هذاك غندير فيه الليمون، والشكل الاخر غادي ندير فيه، يعني مشات ليا تاني، غندير فيه النكهة ديال الناطا ولا النكهة ديال ال vanille ولا اي نكهة بغيتو ديروها، كتبقى لكم نتوما على حسب. حتى ال vanille كتجي زوينة البنات الصراحة. النكهة اللي كنخدم بها دائما هي اللي غادي نديرها صراحة. هاد التعليكات كيجيو مذاقات زوينة، ولكن مرة غناخد ديال الخوخ، هاد الخطرة غناخد منهم قراعي، راه كيديروا غير 70 درهم يعني، وماشي premium، ولكن غنحاول انني حتى هما نخدم بهم ونعاون بهم. هنا راه درت ال nougat والقهوة كيجيو مواتين هنا بجوج، بغيتو ديروها القهوة بوحدها ديروها. درت الليمون هنايا، هنا هاد اللوينات كيجيو مقاربين. ودرت هنا النكهة اللي كنخدم بها دائما. هنا راه كتبان لكم كيف كتشوفوا، كتبان لكم هنايا التعليكه ديالكم باقا جارية، لانها مازال باقا سخونة، مازال تبرد. نوريها لكم غتجيكم عاقده، يعني راه كيتعقد حتى كديروها في ال bain-marie هذا باش تخدموا بها. جاتكم بحال هكا سايحه يعني، واخا خدمتوها وكلشي راه ممكن يعني هنايا تجريوها شوية، ديروها في ال bain-marie وتزيدوا واحد جوج قطعات ولا 3 ديال الشكلاط وتبداو تخدموا بها، ما تسيح لكم ما والو، خصكم ما تعرفوا كيفاش تخدموا صافي. هنايا حاولت انني باش يجيكم اللوان هنايا باش يبانوا لكم اللوينات. هادي شوانغوم البنات، ديما كنقول لكم شوانغوم المذاق ديال المسكه كتجي زوينة. هادي ديال الليمون، هادي ديال الليمون حتى هي كتجي زوينة. هادي ديال ال cassis، هادي اللي غادي نوريكم هاد الحمراء كتجي خطيرة اللي كيبغي هاد اللون. هادي ديال ال cassis ماشي framboise، cassis كاين فرق ما بين framboise وال cassis، cassis حسن من الفامبواز صراحة. زوينة البنات، نتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش البنات ب les likes وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب باش دائما نوصلكم فيديوهات جداد. والبنات اللي كيطلبوا على انها بغيت تعليكه وبارطاجيو ليا دابا الفيديو، راني شاركته معكم، بارطاجيو الفيديو. هنا راه خالفت لكم، هنا درت لكم حتى ال nougat والقهوة صراحة كتجي زوينة. غادي نشارك معكم نكهات اخرين، وعليكم الا تبارطاجيو الفيديو البنات.